السلام عليكم، مرحبا بكم في الجزء الجديد من البروجي ديالنا اللي هو ابليكاسيون جيستيون ديال لاكاس ديال واحد الريستورون. في الجزء السابق كنا زدنا منيو، قلنا في الجزء هذا غادي ندوزو لا موديفيكاسيون. فبالنسبه لا موديفيكاسيون فبحالها بحال لاجو، فقط غادي نديرو بعض التغييرات كما كنا شفنا من قبل. فغادي نديرو هنايا بلاصة اجوتي غنديرو موديفي لو منيو. هنايا غنديرو السمية ديال المنيو اللي هي منيو تايتل. هنايا غادي نزيدو الميثود اللي هي بوت، وهنايا منيو ابديت غادي نصيفطو معها المنيو سلاك. فإلا ما عرفتيش ديك المنيو منين جاي، راه هو هذا. الا جيتي لهنا الابديت الايديت، هو هذا المنيو هذا اللي كنصيفطوه مع المنيو. ففين عندنا داك اللعيبه هنا في ايديت، فهنايا في التايتل غادي نزيدو الفاليو اللي غادي تكون هي المنيو تايتل. وهنايا غادي تكون عندنا التكست اريا. فالتكست اريا ما كيكونش عندها الفاليو، انما الفاليو غادي نزيدوها هنايا ديسكريبشن. هنايا البرايس. هنايا غادي نزيدو واحد ديف واحده اخرى نديرو فيها ليماج اللي عند المنيو حاليا. غادي نديرو واحد ديف نعطيوها y2، نعطيوها مارجين ماشي y، مارجين توب وبوتن 2 ماشي y2. وغادي نزيدو واحد ام جي سورس، غادي نعطيوها الاسيتس والايماج عندنا في الايماجز سلاش منيو سلاش، وغادي نكونكاتينيوها مع المنيو ايماج. وهنايا في هاد الالت غادي نعطيوها المنيو تايتل. فكيف قلنا، فهنايا غادي نزيدو واحد ليماج، غادي نعطيوها واحد الويدث والهايت. غادي نديرو هنايا ويدث نعطيوها 200، وهنايا الهايت نعطيوها حتى هو 200. غادي نعطيوها واحد الكلاس هادي اللي غادي تكون هي img fluid. ايوا سيدي، وشنو بقى لنا اخر؟ بقى لنا لي كاتيجوري. غادي نسليكسيونيو الكاتيجوري اللي ديجا مسليكسيونيا. فإلا غادي نخدمو بالكاتيجوري ID، الا كان كيساوي لنا المنيو كاتيجوري ID، فغادي نديرو selected. وإلا ما كانش كيساوي غادي نخليوها فيد. فإلا جينا دابا ودرنا اكتواليزي، دابا راه حنا في صالاد ماروكان. فإلا شفنا غادي يعطينا هنا صالاد ماروكان. هادي ليماج ها هي، وهنايا الكاتيجوري اللي مسليكسيونيا هي الصالاد ماروكان. فإلا بغينا مثلا نبدلو هنا نديرو 20 درهم، وهنا نديرو صالاد ماروكان. شنو نديرو فيها؟ ماروكان شنو ما عرفتش شنو نزيدو فيها. نديرو مثلا ابديت. انا ما بغيتش نخربق، بغيت زعما يكون البروجي داكشي مقاد، السميات ولا ليماج ولا كلشي يكون مريقل. فنقدروا نديرو غير ابديت ومن بعد نعاودو نحيدو هذا ابديت هادي. غادي نديرو هنايا. فإلا جينا درنا فاليدي،
فهي updated تيا. ايوا التيتر شفتو مافيشيش هنايا. التيتر شفتو مافيشيش عندي هنا في الاندكس، ما ديت ما جبت فهاد القضاء. داير له هنا التيتر، فخصو التايتل ماشي التيتر. ما انت راك شفتيها، انا ما ديت ما جبت فيها. سالاد ماروكان ابديتد. فإلا بغينا نسوبريميو غيقول لك واش فوليفو سوبريمي لو منيو سالاد ماروكان ابديتد. فإلا درنا اوكي فكيعاود يردني والسالاد ماروكان تسوبريمات. شنو بقى لنا دابا؟ غادي ندوزو لواحد القضيه اخرى اللي ما درناهاش، اللي هي لي زيرور ديال الفاليداسيون كما كان واقع لنا قبيله. فاش كنا كنزيدو ما كيتافيشاش عندنا ليرور. فخص مثلا دابا الا جينا مثلا نزيدو هنا شي منيو، فاول حاجه غادي توقع لنا هي لي ميساج ديرور ما غاديش يتافيشاو. لا صيفطنا بانه ما كاين فهمتي، بان صيفطنا كلشي فيد فما نعرفوش شنو وقع. فخصنا نافيشيو لو ميساج ديرور. باش نافيشيوهم اسيدي غادي نجيو لللاي اوت. فدابا هاد كاتيجوري وهادشي سالينا معاه الماناجمنت. نجيو لللاي اوت هنايا وغادي نزيدو alert.blade.php. وهنا داخل البليد غادي نزيدو واحد الاف هنايا. الا كان عندنا فلي زيرور دو فاليداسيون كنريكوبيروهم بهاد الطريقه if error all. الا كانوا عندنا لي زيرور كاملين غادي نخدمو بفور each. هنا for each غادي تاخد error all as error، حيت لي زيرور غادي نافيشيوهم بالاحمر. غادي نخدمو بالديف اللي عندها الكلاس alert و alert و danger، وداخل من هنايا غادي نافيشيو الايرور. وعاوتاني خصنا نافيشيو حتى لي ميساج ديال السكسي، حيت لي ميساج السكسي راه زدناهم، حيت حنا زدناهم في السيسيون. الا جيتي لهنا مثلا الكاتيجوري كنترولر هنايا غادي تلقى الميساج ها هو ويد ساكسيس. فهاد ويد كتزيد هاد الساكسيس، هاد الميساج هذا كيتزاد في السيسيون. فباش نريكوبيريو خصنا نريكوبيريو من السيسيون. فغادي نقول سيسيون. الا كانت عندي السيسيون فيها هاز ساكسيس يعني ميساج ديال النجاح، فغادي نزيدو واحد الكلاس اللي هي alert success alert dismissible. يعني غيكون alert اللي ممكن اننا نسوبريميوه. هنا غنديرو fade وهنا غادي نديرو show، وداخل منه غادي نزيدو واحد strong. هاد strong هادي فيها غادي نافيشيو الميساج اللي هو session get success. غادي تكون عندنا البوطون باش غادي نحيدو هاد الميساج هذا الباتن اللي غادي تكون كلاس كلوز. نحيدو هادي. غيكون هنايا التيب ديالها باتن، وهنايا غادي يكون الداتا قلنا dismiss. فشنو غادي تسد لنا الاليرت اللي هو هاد الاليرت هذا. وشنو اخر سيدي؟ وغادي يكون عندنا غادي نزيدو لتحت داخل من البوطون واحد السبان. هاد السبان هادي غادي تكون عندها الكلاس ولا بلا كلاس بلا والو، غادي نديرو غير هكذا. وغادي نعطيوها تايمز باش غادي تكون فيها واحد العلامه ديال الحذف. فغادي نجيو لهنا غادي نزيدو 4. غادي يكون عندنا السكسس هو الاول. هنايا غيكون عندنا وورنين الا كان شي ميساج ديال التحذير وورنين. فغادي نزيدو هنايا alert وورنين، وهنا وورنين. وإلا كان عندنا فكنظن كاين غير 3. نحيدو هاد السكسس هذا. فعندنا السكسس الورنين وكاين الانفو.
info. فغير كان عندنا الانفو غادي نزيدو هنا الانفو، هنا الانفو، وهذا ما كان. دابا بقى لنا غير نديرو لهم لافيشاج. غادي نجيو للاب، ماشي الاب، كنظن الاب ولا الاب هو اللي فيه شنو عندي هنايا. انا كاين البادي، خصني نقلب هنايا في هاد الجهه هادي. غادي نزيدو واحد الرو، وهاد الرو هذا غادي نزيدو واحد الكول تيري ام تي تيري 8 و ام اكس اوتو، ونعطيوها واحد 4 في المارجين توب رايت. وهنا غادي نديرو الانكلود اليرت اللي هو الاليرت هذا. فدابا غادي نعاودو نرجعو لهنايا. فإلا درنا اكتواليزي، فإلا درنا الاكتواليزي فإلا درنا الاكتواليزي شنو عطانا تما؟ عطانا شي ايرور ياك، قالك alert not found. alert not found، alert was not found. يمكنش include alerts. alert ياك؟ لا انا راني غلط ولا كيفاش؟ layout بوان دي وان سايد بار. هذيك في اللاyout هادي راه معاه هنايا. علاش ما alerts؟ ما عرفتش علاش ما عطاش. قالك ما كايناش، ما يمكنش ما كايناش وهي كاينه. فنشوف عندي هنايا واش راني غلط في شي حاجه. خصني ندير layouts بوان alerts layouts باس. فين انا زدتها في layouts هنايا، واخا هي معاه في نفس صافي خصني ولا صافي ماشي مشكل. دير layouts كاع معليش ماشي مشكل. نعاودو ناكتواليزيو هنايا. دابا انا ولفت هاد جوجل كروم مرة كنمشي كنكليكي عليه بدون شعور. فدابا الا درنا فاليدي غيعطينا لي زيرور ديال الفاليداسيون. شي عطانا الايماج فيلد از ريكوايرد، وعطانا شنو عطانا تما؟ عطانا description is required. ولكن حنايا ما بغيناش يتافيشاو عندنا هنايا باللونجلي، بغيناهم يتافيشاو عندنا باللغه اللي انت خدام بها، سواء فرونسي او لا عربيه او لا فهمتي. فباش نحلو هاد المشكل هذا غادي نمشيو لاباج، غادي نمشيو لهنايا للريسورس. ويريز الريسورس ونجيو لهنا اللانك الفاليداسيون. وهنا في الفاليديشن غادي تهبط لتحت. فغادي نسد هاد كروم هذا باش ما يتقلناش الباسي. تفتح كليكيت عليه غيبار. فهنايا كيف كتشوف كاين هاد الاراي اللي فيها الكاستم. فهنا الكاستم شنو كتمكنك هاد الكاستم؟ انك دير لي ميساج ديرور اللي بغيتي انت. فهنا عندنا الاتريبيوت نيم السميه ديالها والرال نيم، وهنا الكاستم ميساج، هنا الريغل، وهنا الميساج اللي غيتافيشا. فمثلا غادي نديرو تايتل هنايا. فاش يكون عندي required غادي نجي نعمل سيدي هنايا وغادي نقول لو champ titre est obligatoire. فهمتي؟ وفاش يكون عندي يونيك عاوتاني يكون عندي يونيك، لا ريغل اللي هي يونيك غادي نقول لو champ ولا لو titre existe déjà. فدابا الا جينا ودرنا اكتواليزي وصيفطنا عاوتاني مره اخرى، غادي نلقاو بان لي شون ديالنا غادي نلقاو بان الاخر ديالنا تبدل. الا درنا فاليدي فانت هنا كتشوف هنايا لو شون تيتر ايت اوبليغاتوار. ماشي
بقى هاد الديسكريبشن فيلد از ريكوايرد، فنفس الشيء غادي ديرو بالنسبه لي شون الاخرين، نفس الشيء فهمتي. نفس الشيء غادي ديرو بالنسبه لي شون الاخرين اللي هما ريكوايرد، اللي هما اوبليغاتوار. وغادي نوريك بالنسبه ليماج، بحال مثلا ليماج اللي فيها خص مثلا هنايا ريكوايرد لو شون ايماج ايت اوبليغاتوار، وهنايا خصها مثلا تكون ايماج، غادي نقولو لو فيشي حيت لو تيب ديالها خص يكون ضروري ايماج، غادي نديرو لو فيشي ولا لو فيشي ني با فاليد، يعني خص تكون ايماج. لو فيشي ني با فاليد ولا ني با فاليد. وهنايا لتحت غادي نزيدو هاديك المايمز اللي كنا زدنا. فإلا قلتي هاد خونا هذا شنو كيدير، فغادي نجيو للمنيو هنايا، منيو كنترولر. فهادوك لي ريغل اللي هضرنا عليهم هما هادو، هما ريكوايرد. فاش يكون التايتل ريكوايرد تكون عنده ريكوايرد. ليماج هاديك ليماج، هاد ليماج اللي زدنا تيب ايماج هي هادي، الا ما كانش ايماج غادي يكون لو فيشي ني با فاليد. وهنايا هاد المايمز هو ليكستونسيون، خص يكون بي ان جي، جي بي جي، جي بي او جي. دابا الا كان عندنا المشكل ديال ليكستونسيون غادي نقولو مثلا سول لي فيشي دو بوين هكذا، ونقولو values ونعطيو لي فالور اللي غيجيونا من الفاليداسيون سون اكسبتي، يعني غير لي فيشي اللي هما جي بي جي هما اللي غيتاكسبطاو اكسبتي. وكاين المشكل الاخر ديال الماكس. الماكس هو هذا، يعني ما تفوتش 2 ميغا هذا الماكس هذا. الماكس مثلا غادي نديرو ماكس، غادي نجي لهنايا وغادي نقول في الماكس نقول لا طاي ديماج ولا لا طاي دو فيشي ولا دو فيشي ولا المهم لا طاي ديماج ne doit pas dépasser. والماكس كنعطي الماكس كيلو بايتس، حيت تما 2048 هي 2048 كيلو بايتس، هي 2 ميغا. فهذا هو فهمتي، هذا هو الاخر، هذا هو بالنسبه لليماج، يعني الفاليداسيون ديال ليماج. فانتيا غادي دوز على داك لي شون اللي تما اللي عندنا اللي هما ريكوايرد، هادوك لي ريكوايرد ديسكريبشن والبري، وهادي غادي دير لهم هاد الطريقه هادي. بالنسبه لليماج انا وريتك كيفاش دير لها، فهمتي. فمثلا الا جيت انا هنايا وعزلت شي ايماج، نسليكسيون شي، نشوف واش عندي شي ايماج اللي الحجم ديالها كبير. شوفوا هنا شي ايماج، ما عرفتش عندي هنا شي ايماج اللي الحجم ديالها كبير. فكاين واقيلا هاد البي جي هذا فيه 11 ميغا، فإلا صيفطناها حيت فيها 11 ميغا فكيتعطل، ولكني وكنظن غادي يوقع لي حتى ايرور في الاخر في الفيشي بي اش بي بوين اني، حيت الفيشي عرفتها شتي غادي يوقع حتى مشكل في الفيشي بي اش بي بوين اني. فخصنا نشوفو غير شي ايماج اللي ما تكونش فايته 8 ميغا، حيت في الفيشي بي اش بي بوين اني ما خصش ليماج تكون فايته، فهادي فيها 6 ميغا، فما خصش تكون فايته 8 ميغا باش ما يعطيناش الايرور من السيرفر. فنعاودو نشوفو دابا شنو غادي يعطينا. فهو دابا عاود ردني، انت دابا قالك the image failed to upload. شتي هاد الميساج هذا the image failed to upload، هي نورمالمون خص يقول لنا راه لا طاي ديال ليماج راه ماشي هي هاديك. فين هي الماكس؟ لا طاي ديماج نو دوا با ديباسي ماكس، هي اللي درنا هنايا. ما عرفتش علاش قالك فيل تو ابلود هاد الماكس. المهم من بعد نشوفوها. دابا غير زيد نتا الفاليداسيون ديال الشي الاخر، ديال زيد الاخر لي فاليداسيون
ديال الكاتيجوري اي دي وديال هادي بدلهم. فغادي نشوف واش نشوف واش ممكن انني نعزل شي فيشي اخر، نتستو على ليكستونسيون، نمشي نشوفو شي فيشي بي دي اف بحال مثلا هذا ونصيفطوه، نشوفو الميساج اللي غيتافيشا. ها هي سول لي فيشي دو بوين بي ان جي جي بي جي جي بي جي سون اكسبتي. فهذا هو المعنى ديال هاد المايمز. هي شتي فاليوز، هاد دو بوين فاليوز هي هادو هما دو بوين، وهنايا كاين بي ان جي فاس هو اللي كيرد لك هاد لي فالور هادو، كيرد لك بي ان جي جي بي جي داكشي اللي حددتي سون اكسبتي. وهنا هو لو فيشي ني با فاليد، حيت التيب ديالو ماشي ايماج. هنايا هو شتي لو فيشي ني با فاليد. بقى هاد الماكس هادي من بعدو دابا نشوفو القضية ديالها. بالنسبة لزيد الشي لاخر ونشوفو في الجزء القادم فين غادي نكملو البروجي ديالنا باش ندوزو البيمون. يعني ندوزو الجزء اللي هو شيئا ما اصعب من هاد الاجزاء اللي شفنا. فبدينا بداك لي طاب لي كاتيجوري وهادو اللي ساهلين، طلعنا شويه النيفو واحد شويه في هاد المنيو هادي. دابا غادي نهزو النيفو عاوتاني ما هو اعلى في البيمون، فنتشوفو في الجزء القادم.